الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. وبعد، أيها الأخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم هذه الصلاة التي أديناها، أن يرفعنا بها درجات، وأن يجعلنا وإياكم من المقبولين، وأن يوزعنا وإياكم شكر نعمه. فقد أنعم الله علينا وبلغنا هذا الموسم، فنسأل الله جل وعلا أن يوزعنا وإياكم شكر نعمه، فنجتهد في الطاعة والعبادة، ونقدم لأنفسنا خيرا نرجو به النجاة بين يدي ربنا جل وعلا. ثم الوقفة يا أيها الأحبة مع أسباب زيادة الإيمان. والإيمان يا أيها الفضلاء مرتبة من مراتب الدين كما لا يخفى عليكم، وهو أخص من الإسلام، فإن مراتب الدين ثلاث: الإسلام والإيمان والإحسان. فكل مؤمن مسلم وليس العكس، وليس كل مسلم مؤمن. وقد وعد الله أهل الإيمان بالأمن في الدنيا وفي الآخرة. قال الله: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وهي منة وفضل وكرامة من الله لأهل الإيمان، ولذلك ينبغي على المسلم أن يحرص كل الحرص على إيمانه، وأن يحقق الإيمان، وأن يسعى في زيادته، وأن يتلمس ما به يزيد إيمانه، ويحذر كل الحذر مما ينقص إيمانه. وزيادة الإيمان ونقصه كما تعلمون ثابت عند أهل السنة والجماعة، أن الإيمان يزيد بالطاعات وينقص بالعصيان، فكلما طاع العبد ربه كلما زاد إيمانه، والعكس بالعكس، كلما وقع في المعصية ويعني ضعف الإيمان عنده، حتى جاء في الحديث قال صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. قالوا أنه يضعف إيمانه لدرجة لا تمنعه من المعصية أو لا تردعه من المعصية. ولذلك فإن حتى قال بعضهم أنه يرتفع فوق رأسه إذا واقع أو إذا كارف المعصية. وعلى كل حال، فإن مثل هذا الموسم العظيم الذي نحن فيه، وما يصاحبه من اجتهاد الناس ومن إقبالهم على الخير وإقبالهم على الطاعات وعلى العبادات، لمما يزيد الإيمان. فإن من أسباب زيادة الإيمان كما تعلمون القرآن، قراءة القرآن من أعظم أسباب زيادة الإيمان، قراءة القرآن. ولا يخفى عليكم الارتباط الوثيق بين القرآن وبين شهر رمضان، وما ميز الله وخص به هذا الشهر من إنزال القرآن فيه. فإن الخير، كل الخير في القرآن، الإيمان في القرآن، والهداية في القرآن، والنور في القرآن، والصراط المستقيم في القرآن، والنجاة في القرآن، والتجارة مع الله في القرآن، الحسنات المضاعفة في القرآن. ولذلك قال الله عن أهل الإيمان: وإذا تليت إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. فدل على أن القرآن وزيادة الإيمان شيء واحد أو مرتبطان ببعض ارتباط وثيق. بل لما قال الله: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والإيمان والقرآن يا أيها الأحبة ينجيان العبد يوم القيامة إذا تحقق الإيمان بالقرآن. ولا شك أن من أهم أسباب تحقيق الإيمان هو قراءة القرآن والعمل بالقرآن وتدبر القرآن والاحتكام إلى القرآن
والاستشفاء بالقرآن. نعم، ولذلك يتحقق عندها الإيمان كما قال الله تعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. إذن هذا هو من أسباب زيادة الإيمان مع الأعمال الصالحة الأخرى. كلما أطاع العبد ربه كلما زاد إيمانه، كلما قوي إيمانه، كلما أقبل على الطاعات وابتعد عن المعاصي والمحرمات والمكروهات والمنهيات، عندها يتحقق الإيمان أو يكون الإيمان في أحسن أحواله. إذن هذا من الأسباب. فإن قلنا خصصنا القرآن فلا شك أن له ميزة من بين سائر الأعمال، ولكن الأعمال كلها بشكل عام تزيد الإيمان، الطاعات كلها بشكل عام تزيد الإيمان، كما أن المعاصي تنقص الإيمان، فكلما قارف العبد المعصية واستهان بها كلما ضعف إيمانه وكلما قل إيمانه وكلما نقص إيمانه. من أسباب زيادة الإيمان يا أيها الإخوة التفكر في أسماء الله الحسنى ومعرفتها حق المعرفة، ولذلك قال الله: إنما يخشى الله من عباده العلماء، ومن كان لله أعرف كان منه أخوف. فكلما عرف العبد ربه حق المعرفة كما قال الله: وما قدر الله حق قدره. كلما عرف العبد ربه كلما خافه واتقاه، وكلما تحقق الإيمان عنده وكلما زاد يقينه. قال الله: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والإيمان محله القلب كما تعلمون، إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، فإن محل الإيمان القلب من العبادات القلبية، ولا شك أن آثارها تظهر على الجوارح وتظهر على اللسان، لكن الإيمان ما وقر في القلب وصدقه اللسان ووافقه العمل. إذن تفكر العبد في أسماء الله الحسنى مما يزيد إيمان. لاحظوا على سبيل المثال يا أيها الإخوة للحصر، عندما يتفكر الإنسان في اسم الله الجبار الذي لا يعجزه شيء ولا يفوته حي، الذي ينادي، جاء أنه ينادي يوم القيامة: أين الجبارون؟ أين المتكبرون؟ فلا يجيبه أحد. ينادي جل جلاله: أين الجبارون؟ أين المتكبرون؟ لمن الملك اليوم؟ فلا يجيبه أحد، لا جبار ولا ملك ولا نبي مرسل ولا ملك مقرب، فيجيب نفسه بنفسه جل جلاله وتقدست أسماؤه، بعد أن قال: لمن الملك اليوم؟ فيجيب نفسه بنفسه: لله الواحد القهار. هذا معنى من معاني الجبار. من معاني الجبار أيضا الجبار الذي يجبر قلوب عباده المؤمنين. شوف معنى آخر، مدلول آخر، الذي يجبر قلوب عباده المؤمنين، الذي يجبر قلب الأم إذا فقدت ولدها، الذي جبر قلب أم موسى عندما وضعت موسى في الصندوق وألقته في المهلكة. قال الله: فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق. جبر الله قلبها ورد إليها ولدها. الجبار الذي جبر قلب نوح لما كذبه قومه وقد ناح وهو يدعوهم 1000 عام إلا 50، 1000 سنة إلا 50 عاما. فلما رأى التكذيب التام وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه ثم توارثوا الكفر، فجبر الله قلب نوح عندما دعا ربه فقال: إني مغلوب فانتصر.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر فأصبحت الأمواج من فوق رؤوس الجبال جبرا لقلب نوح عندما قال إني مغلوب فانتصر. خلاص أظهر العجز التام ولجأ إلى القوي الجبار الذي لا يعجزه شيء جل جلاله وتقدس اسمه. وكل مثل ذلك في المواقف التي فيها الجبر، فالجبار هو الذي يجبر القلوب جل جلاله وتقدست أسماؤه. مما يزيد الإيمان ولا أريد أن أطيل عليكم الدعاء، أن يسأل العبد ربه، وقد كان صلى الله عليه وسلم يسأل ربه أن يقوي إيمانه، وكان صلى الله عليه وسلم يقول إن الإيمان ليبلى في جوف أحدكم، يبلى يصبح بالي كالثوب الخلق البالي، فسلوا الله أن يجدد إيمانكم. وفي الحديث الآخر فأكثروا من لا إله إلا الله. لا إله إلا الله تجديد للتوحيد والإيمان. على كل حال يا أيها الأحبة، أختم بما بدأت به: من حقق الإيمان وتحقق له كمال الإيمان فقد تحقق له الأمن. أمن في الدنيا فيأمن من المهلكة ومن الضلال، ويأمن حتى الناس منه. قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. شوف، حتى من يحقق الإيمان يأمن الناس منه، ويأمن في القبر في الظلمة ينير الله له بإيمانه. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار. ويأمن في الآخرة في حال الخوف. قال صلى الله عليه وسلم: قال الله عزتي وجلالي لا أجمع لعبدي أمنين ولا أجمع عليه خوفين، من أمنني في الدنيا خوفته يوم القيامة، ومن خافني في الدنيا أمن يوم القيامة. إذن فالإيمان سبب للأمن يا أيها، حتى يعني على مستوى المجتمعات. ترى متى ما التزم الناس بالإيمان وحققوه ترى تختفي الجريمة. السارق ما سرق إلا لأن الإيمان ضعيف، الزاني ما زنى، قطاع الطريق، كل مثل ذلك في المعاصي ما وقع الناس فيها إلا لأن الإيمان ضعف، والله المستعان. على كل حال، هذه وقفة على عجل وتذكير لأحبتي وأخواني. أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم، وأن يوفقنا وإياكم لتحقيق الإيمان. وشكر الله لكم حسن الاستماع، وشكر الله لجمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بالتنسيق مع فرع الوزارة التنسيق لهذه الكلمة. أسأل الله أن يغفر لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين، والله أعلى وأعلم وأجل وأكرم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.